الله معكم أحبائي. في تطور لافت قد يفتح جبهة جديدة في زابوروجي. نفذت قوات روسية عملية تسلل خلف خطوط الدفاع الأوكرانية باتجاه مدينة أوريخيف، في خطوة تسجل للمرة الأولى على هذا المحور. لكن حتى الآن ما تزال أسئلة أساسية بلا إجابة: من أين عبرت القوات الروسية وتسللت؟ وهل نجحت في الانسحاب أم تعرضت للحصار والاستهداف، أم تواصل البقاء في مكانها دون أن يكون هناك أي تطويق أوكراني حتى اللحظة؟ وفي الوقت نفسه حدث تطور جوي أكثر إثارة للانتباه فوق دونيتسك. طائرات سوخوي 34 الروسية اقتربت إلى مسافة تقدر بنحو 7 كيلومترات فقط من كراماتورسك وسلافيانسك، وأطلقت عدة قنابل انزلاقية من دون مرافقة جوية ظاهرة. بالعادة كان هناك طائرات سخوي 35 ترافقها لحمايتها، وهي مسافة تختلف كثيرا عن هامش الأمان المعتاد الذي كان يصل أحيانا إلى نحو 40 كيلومترا من الخطوط الأمامية، تفاديا للدفاعات الجوية الأوكرانية. فهل يدل ذلك على تراجع قدرة الدفاع الجوي الأوكراني في هذه المنطقة، أم أن روسيا اختبرت تكتيكا جديدا وأكثر خطورة؟ وميدانيا تواصل الوحدات الروسية التقدم. في المقابل القوات الأوكرانية تشن هجمات مضادة، خاصة في لمن، حيث سنوضح نسبة السيطرة الروسية والأوكرانية والمنطقة الرمادية في المدينة. فتابعوا كل هذه التفاصيل، ورجاء لا تنسوا دعم القناة بمختلف الوسائل ومشاركة الفيديوهات، ويمكنكم السؤال في التعليقات حول طرق الدعم. وطبعا تأكدوا من مشاركته. ولنبدأ من جبهة دوبروبيليا. هنا تقدمت الوحدات الروسية مجددا وتضغط بشكل كبير باتجاه بلدتي تشيرنييفكا وكراسنويارسكي. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تلاحظون. تمكن الجيش الروسي من خلالها من السيطرة على مجموعة من المباني المنتشرة في هذه المنطقة، طبعا مع مرتفع موجود في هذا الاتجاه سأشير إليه. العمليات الروسية هنا كان هذا التقدم بعمق 840 مترا بهذا الاتجاه و880 مترا بهذا الاتجاه. الوحدات الروسية تخوض معركة للضغط أكثر باتجاه تشيرنيفكا كما قلنا، عبر الدخول عبر أحزمة الأشجار الموجودة في هذه المنطقة والانتقال إلى الحي الموجود في كراسنويارسكي. أيضا هذا المرتفع الموجود في هذا المكان سيسمح للجيش الروسي برصد التحركات الأوكرانية والضغط عليها باتجاه هذه المنطقة. وربما قد يخدم الوحدات الروسية الموجودة هنا للقيام بعمليات استطلاع ورصد أكثر على كامل الجبهة الموجودة باتجاه مدينة دوبروبيليا. لذلك لنراقب كيف سيستفيد الروس من تحركاتهم وتقدماتهم في المنطقة، فيما لا تزال الاشتباكات مستمرة بين الروس والأوكران على كامل منطقة الجبهة الموجودة هنا في اتجاهات ماتياشيفي وباتجاهات قرية دوبروبيليا وكراسنوبيليا. يعني نحن اليوم أمام معركة واسعة كما قلت لكم منذ أيام في عدة فيديوهات. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات دروشكيفكا، الأوكران قاموا بشن هجوم مضاد وتمكنوا على إثر هذه الهجمات من استعادة السيطرة على النصف الموجود هنا من بلدة ميكولايبيديا. التقدم الأوكراني كان على كامل هذه المساحة باللون الأزرق كما تظهر أمامكم. كما تشاهدون منطقة بعمق 1.37 كيلومتر وبعرض 1.52 كيلومتر. العمليات الأوكرانية مستمرة، والهدف الضغط على المجموعات الروسية قدر الإمكان لإجبارها على إيقاف تقدمها، وربما محاولة دفعهم لإنشاء خطوط دفاعية أو نقاط دفاعية بدل استثمار كامل قوتهم في الهجوم، خاصة وأن الجيش الروسي كان يشن سلسلة من الهجمات في اتجاه البلدة هنا أوليكسييف ودوشكيفكا وباتجاه أوسيكوفي، وفي كامل هذه المساحة نحو مدينة دوشكيفكا. لذلك ربما يحاولون إجبار الجيش الروسي على إبطاء هجماته وتشكيل خطوط دفاعية، ليقول أن الأوكران يشنون هجمات، يجب نشر قوات دفاعية وإلى آخره. طبعا يجب النظر إلى هذه الهجمات الأوكرانية ومراقبتها. هل سيكون هناك هجمات أخرى؟
أم سيحاول الجيش الروسي تعويض ما خسره في هذه المنطقة؟ أسئلة مفتوحة والوقت سيجيب عليها. أما فيما يتعلق بجبهة شازيفيار، كان الجيش الروسي قد واصل تقدمه وتوسيع سيطرته. الوحدات الروسية كانت قد سيطرت على كامل هذه المنطقة باللون الزهري في محيط ضواحي شازيفيار، ضواحي يوجني وزميليانكي. التقدم الروسي كان على كامل هذا النطاق باللون الزهري كما تشاهدون. هذه العمليات كانت بعمق 1.11 كيلومتر وامتداد 1.45 كيلومترا. العمليات الروسية في هذه المنطقة مهمة للغاية. كما تلاحظون، الوحدات الروسية تتجاوز الأسلاك الشائكة، هذه الخطوط باللون الزهري، وكانت قد وصلت إلى مرحلة تحتاج أن تتجاوز بها هذه الأسلاك الشائكة. ثم لاحق هناك مواقع دفاعية أوكرانية وهناك أسناد تنين، وبالتالي ليس كل شيء يمكن المرور من خلاله. إذا كانوا مشاة لا يمكن مرور من الأسلاك الشائكة. إذا كان هناك أسنان تنين أو خنادق مضادة للدبابات أو غيرها من الدفاعات لا يمكنهم المرور بآليات ومركبات، وبالتالي هناك أيضا تضاريس المنطقة هنا ليست بالسهلة على الإطلاق، خاصة وأن الأوكران لديهم مواقع دفاعية كثيرة منتشرة في هذا الاتجاه. لذلك ربما عمد الجيش الروسي إلى الضغط أكثر على المنطقة هنا ككل، ثم لاحقا القيام بعمليات ضغط في نطاق أوسع في الداخل في هذه الاتجاهات. فإجبار الأوكران على الانسحاب تدريجيا من المنطقة هنا خوفا من القيام بعملية تطويق عند هذه المنطقة هنا، هذا أمر يساعد الجيش الروسي في عملياته. أما فيما يتعلق بمدينة ليمن، فهنا نصل إلى التقدمات الأوكرانية. الأوكران كانوا قد تمكنوا من استعادة السيطرة على مجموعة من المباني، وهذه المرة باتجاه الضاحية، إلى الجهة الشرقية. التقدم الأوكراني كان بعمق 320 مترا وبعرض 370 مترا. عادة في الأيام الأخيرة كانت المبادرة في هذه المنطقة للقوات الروسية. حاليا بدأت القوات الأوكرانية تتقدم وتحصل على بعض المساحات، ولكن بعد كل هذا على كم يسيطر الجيش الروسي والأوكراني في مدينة ليمن؟ أحبائي، آخر مرة كان هناك إحصائيات قمت بها في 29 من يونيو، كان الروس يسيطرون على 42.88%. اليوم القوات الروسية تسيطر على 36.26%، فيما هناك مساحة نحو 14% منطقة رمادية، وتقريبا نحو نصف هذه المدينة تحت السيطرة الأوكرانية. والعمليات لا تزال مستمرة بين الطرفين والضغط كبير، وكل ذلك يترافق كما قلنا مع عمليات روسية مكثفة باتجاه كراماتورسك وسلافيانسك في هذه الجبهة، وتركيز روسي كبير. والروس والأوكران كلاهما يركزان في جميع الجبهات، ولكن لا يمكن وضع كامل الثقل في جبهة واحدة. وأحيانا كما قلنا قد يكون هناك نوع من الخدعة أو الخطة في محاولة دفع الطرف الآخر لوضع إمكانياته في جبهة حتى يتمكن الطرف الآخر من العمل بأريحية أكبر في جبهة أخرى. لذلك لنراقب، والوقت كفيل بأن يكشف كل شيء. حتى ذاك الحين تستمر الضربات وإسقاط المسيرات من قبل الطرفين. أحبائي، هذا كان كل شيء. أي جديد سأوفيكم به لاحقا. لا تنسوا دعم القناة، يمكنكم دعمها بوسائل مختلفة بطرق مختلفة، مادية معنوية أو بالمشاركة. وشكرا لكم دوما على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.